السلام عليكم. عاملين ايه؟ شايفين جمال الفطير؟ ما شاء الله، طالع تحفة تحفة. جربوا الطريقة دي، هيعجبكم جدا. آه ولا تشتروا بقى فطير من الفرن ولا حاجة. هنجيب كيلو دقيق يكون بس استخراجه 72% متعدد الاستخدامات. الكيلو دقيق بياخد 3 كوبايات مية. بنعاير ال3 كوبايات. المية انا بسخنها، بتبقى سخنة يعني، أدفى شوية من الفترة. وعليها 3 معالق سكر، وعليها معلقة ملح صغيرة بتاعة الشاي. هنعاير بقى المية. هنحط كوبايتين كده ونص الأول، وبعدين نشوف الدقيق. لو احتاج النص التاني هنستخدمها إن شاء الله. هقلب الدقيق الأول كده بالمعلقة علشان بس تتوزع المية مع الدقيق كويس. وبعد كده هحطه في العجان، نضربه بقى ايه كويس جدا لحد ما تنعم. انتي ما فيش عجان، ادعكيه بايديكي مثلا شويه وغطيه وسيبيه، وارجعي اعجنيه تاني كويس. لما هتسيبي الدقيق، حتى لو انتي ما عجنتيهوش، سبتيه شويه وغطيتيه كويس بكيس بلاستيك، ورجعتي له كمان مثلا ربع ساعه، هتلاقيه ناعم تاني وبقى زي الفل. انا بس ضربته كويس جدا كده في العجان عشان ينعم ويبقى له عرق. بعد كده انا هغطيه، هسيبه في العجان وهحط عليه شوية زيت، واغطيه بكيس بلاستيك. واسيبه تقريبا كده حوالي ربع ساعة او تلت ساعة، عبال بس ما ي... آه، ما ما ي... ما, ي... ما يعمل عرق ويرتاح. احنا مش، هو ما فيهوش خميرة، هو يرتاح بس. هقول لكم دلوقتي على الخليط بقى بتاع الزبده اللي بورق بيه. بصوا، انا بجيب 3 معالق لبن بودر، عليهم ربع كوبايه ميه. بقلبهم كويس، وبعد كده بحط عليهم بقى زبده. والزبده مثلا حوالي 250، الكيلو بياخد 250 زبده. وربع كوبايه زيت، وبقلبهم بقى كويس جدا كده لما يبقوا خليط واحد. وبعد كده بفرد بيهم الفطير. بصوا ناعم وكده بقى، هسيبهم على جنب لحد ما افرد. انا كده ريحت، قطعت العجينه وكنت ريحتها. بس لسه برضو ما ارتاحتش. لسه لما حطيت صباعي جواها كده، لسه برضو لسه بترجع تاني. بصوا كده بقى، لما تلاقي تضغطي عليها وما تلاقي ما رجعتش تاني الضغطه، يبقى كده خلاص ارتاح. افرده بقى، وهنعمل كذا طريقه لتوريق لتطبيق الفطير. انا كده بفردها مستطيل، وهفرد عليها الزبدة. ولازم بقية العجين تكوني مغطياه كويس جدا عشان وشه ما ينشفش، عشان لو وشه نشف هيبوظ منك. انا بفردها كويس جدا بس كده لحد ما احس ان هي بقت وتبقى شفافة شوية كده، بس تبقى الترابيزة شوية باينة من تحتها. بعد ما فردتها مستطيل كده، هفرد بقى عليها الزبدة. انا كنت بفرد بالستاتيوري بس، يعني عايزه احس يعني كميه الزبده كويسه ولا لا يعني. ففردت بايديا. طبعا اكل للبيت فما فيهاش مشكله يعني. الواحد غسل ايده يعني وزي الفل. هبتدي بقى ايه، اقطعها كده تقطيعات قدام بعض. وايه، واحطه يعني اطبق كده يعني الطريقه قدامكم اهي. القطعه دي لازم افردها بقى، يعني بصوا، الحته اللي انا بقطعها دي لازم افردها على الايه، فوق بعض مفرودين. ايوه كده مفرودين فوق بعض. بصوا اليوم ده كان الجو حر جدا والزبده ساحت. ف... ف... فانا فحطيتها شويه في التلاجة عشان تقدر ايه تمسك نفسها شويه. وافردي بقى كده العجين كويس جدا على التطبيقه، بحيث ان هو ايه يبقى مفرود. هحطها بقى في الصينيه عشان افردها، بعد كده اسيبها ترتاح وهفردها عشان ادخلها الفرن. دي طريقه تانية برضو للتوريق، لفرد الفطير. هفردها برضو كده مدورة كبيرة،
بصوا الزبدة ساحت ازاي من الحر. هفرد كويس بقى. انا شفت الطريقة دي وقلت اجربها، لقيتها حلوة جدا على فكرة. انا بقى هتقسمي بقى الدايرة دي لتلاتة. انا كنت برول لها يعني برول الفطيرة الاول، بعملها مستطيل برول لها زي السينابون كده، وبعدين ابتدي اقطعها. بس قلت اجرب الطريقة دي برضو حلوة جميلة برضو، مش وحشة يعني. فرح معدي. هقسمها بقى ايه، تلات اجزاء كده. هاخد الجزء اللي على الحرف من الناحية دي، احطه على الجزء اللي من الحرف الناحية التانية، الفهم على بعض كده. وبعد كده احطهم في الايه يعني في النص. تحاولوا تخلوا اللي هي في النص دي اكبر من الاتنين اللي في الجنب، بحيث ان هي اللي تلم العجين كله على بعضه. كل بقى اللفات دي بتبقى توريقات جوه الفطيرة. نوع الدقيق بيفرق طبعا، بيفرق جدا في الفرد بتاع الفطير، وفي وفي ان هو ينفخ معاكي في الفرن. لو نوع الدقيق مش حلو، مش هيعمل معاكي الفطير كويس. هيطلع فطير بس مش هيطلع حلو زي ما انت تكوني مختاره نوع دقيق كويس. عندك الضحى كويس، اوريجين اللي انا استعملته ده حلو برضو. وعندك فيه الضحى كمان حلو جدا. وفي طبعا اللي عند العطار اللي بيتباع سايب، بيبقى المخصص للفطير بس، حلو جدا برضو. انا فردتها برضو دايره كده، دي نفس الطريقه اللي فاتت. هقطعها برضو تلاتة. الحتتين اللي على الطرف، بصوا انا بفردها كويس جدا تكون شفافه شويه كده. الحتتين اللي على الطرف بقى هقطعهم واحده اتنين رفيعين. واحده الاول صغيره شويه، التانية اكبر، واللي في النص اكبر منهم عشان تلم الفطير. هسيبهم يرتاحوا بقى، وبعد كده هفردهم في الصينيه. والصينيه هندخلها في الفرن على اعلى حاجه عندك في الفرن. طبعا يوم الفطير ده بيبقى بهدله بقى، والهدوم بتتبهدل. فالواحد البسي اي حاجه بقى عندك ما تكونش بتتبهدل، تكوني انت عارفه يعني ما تتبهدلش سمنه على طول يعني، لان انت الهدوم هتتبهدل سمنه وزبده من فرد الفطير. فخصصي حاجه للفطير يعني. بعد كده هفرد بقى كل اللفات اللي انا فردتها دي في الصينيه وادخلها الفرن. دي تالت مرة برضو، فرد زي اول مرة فردناها هنقطعها، بس مش هنوصل للي في النص. ونفرد الجنبين على بعض، وبرضو التالتة كده. هنحطهم بقى في الصينية كده، ونسيبها ترتاح شوية، ونفردها وندخلها الفرن. هسيبها بس ربع ساعة بالظبط، وهفردها كده وادخلها الفرن. دخلت الفرن على نار عالية جدا، اعلى حاجة في الفرن. وبتاخدي بالك بقى منها، عشان خاطر هي لو سبتيها شوية زيادة ما خدتيش بالك منها بيتحرق. وفتي الطريقة زي الفل اهو، ما شاء الله، جميل جدا. وبألف هنا وشفا. جربوا الطريقة والله هتعجبكم جدا.